Hello Insta famille, j'espère que vous allez bien, que اموركم على خير. اليوم غادي نقدم لكم واحد الوصفه اللي فيها واحد لا كومبينيزون que j'adore vraiment بزاف واللي هي القهوه et الحامض. دونك هاد الوصفه هادي سو سون دي فيرين بالبسكوي على باز دو كافي et la crème citron. La crème citron déjà كنت درتها معكم مي طلبتوني نعاودها قدامكم et c'est pas grave, je vais la refaire. d'ailleurs انا تعجبني بزاف تقدروا ديروها في لي فيغين في لي طارت سيترون تزينوا بها كاع كاريمون لي كيك ديالكم ولا داك كيك المول العجيب. المهم هذه لا كريم سيترون المعتمده عندي انا 100%. دونك بور كومونسي الامور سهله بزاف. عندنا بسكوي مطحون اللي هو هذا. انايا درت كوفي جوي لو بسكوي سوربريز اللي غادي يكون فريمون هاد الصيف هذا واللي غادي يعجبكم. انا دايوغ حمقني وهادشي اللي بقى فيه تالما عجبني بقيت كناكلو هكاك. الا بغيتيو دخلوا لاباج كوفي جوي ماروك. اي عندي هنايا بور لا باز دو بسكوي غادي ندير معاه لو كافي، غادي ندير القهوه باش نحافظ على هذاك المذاق ديال القهوه. اوت شوز بور لا كريم عندنا جوج بيضات كاملات، عندنا 3 ديال صفارة البيض، عندنا 125 غرام ديال سكر سنيده، عندي هنا معلقه كبيره د الزبده، حامض مبشور تقريبا 3 الحامضات حكيت القشره ديالهم، عندي هنايا معلقه د سكر فاني، وعندي هنايا كاس ديال الحامض معصر. دونك غنبدا بلا كريم ديالي كوم سا. لا بلوتو غادي نبداو بالبسكويت ديالنا نديرو فيه القهوه ونخليوه يرتاح يتشربها. عاد غادي نبداو نصوبوا لا كريم ديالنا ونقدموا لي فيغين بالصحه والعافيه باسكو ساهلين بزاف. دونك اول حاجه عندي البسكويت ديالي اللي هو ديجا طحنته، هو هذا. غادي نزيد عليه تقريبا كاس ديال القهوه. انا تقريبا طحنت باكي ونص. تقدروا ديروا بسكوي اخر ولكن المذاق ديال القهوه في بسكوي كوفي جوي غزال بزاف. دونك غادي نخوي تقريبا كاس ديال القهوه لانه انا بغيت يجيني بسكوي ديالي مفزك مزيان. دونك خويت الكاس ديالي كامل. من بعد غادي نحرك مزيان حتى نحصل عليه على الخليط ديالي. انا قلت لكم درت القهوه باش نحافظ على هذاك المذاق الرائع ديال القهوه. كيف ما تقدروا ديروا الحليب او العسل او الزبده، مي الا بغيتو يجيكم بهذا المذاق وانا بغيتو يجي فازك مزيان فاكيد ندير القهوه. غنخليوها على جنب اي من بعد غادي نكملوا لا كريم ديالنا. باش نصوب لا كريم ديالي جبت هنايا الكاسرول ولا المغميط ديالي اللي غادي ندير فيها المكونات اللي غنصوبوا بهم لا كريم، واللي هما اول حاجه جوج ديال البيضات. ابخي غنزيد صفار البيض، عندي هنايا 3. هذاك صفار البيض هو اللي كيعطينا داك اللون الصفر ديال لا كريم. غادي نزيد سكر سنيده وعصير ديال الليمون. دونك غنزيد سكر سنيده. ابخي غادي نزيد عصير الليمون وغنحرك هاد المكونات كامله. ضروري ما نحركوهم مزيان. غتشوفوا في الاول كيكون عندنا هادشي صفر باش كنحصلوا على ديك الكريمه الصفراء. راه ماشي الحامض هو اللي كيعطينا اللون، راه البيض، وراه ما كتبقاش الزفوريات البيض نهائيا. من بعد ما حركت المكونات كامله غادي نزيد قشره ديال الحامض مبشور، وغادي نزيد اوسي هنايا سكر فاني. دونك نزيدو سكر الفانيلا، تقدروا ديروه كوم تقدروا ما ديروهش. غادي نزيد القشره ديال الحامض. بالنسبه للزبده اللي بقات لينا هنايا، الزبده كنديروها حتى كطيب لينا لا كريم باش كتعطينا ديك لا بغيون. غنحركوا المكونات ودابا غنديرها فوق البوطه على عافيه مهيله حتى تولي ليا اون كريم ونردها. كل ما كان عصيره الحامض كتير وقشره الحامض كتر، كل ما المذاق ديال الحامض كيجي اوريجينال 100%. ما كندير ني اغوم ني حتى شي حاجه ديال الحامض. بيان سور لما كانش عندكم الحامض نفس لا كريم تقدروا ديروا معاها
لاغوم ديال الحامض مع كاس ديال الماء. وبيان سور كتقدروا تزيدوا لا كريم لا كريم باتيسير اون بودر باش كتقلها لكم. مي انا ما تندير حتى شي حاجه من هذا الشيء، ني مايزينا ني كريم باتيسير اون بودر ني حتى شي حاجه. كوم سا تيبقى ليا مذاق الحامض 100% اوريجينال. دونك من بعد ما طيبت لا كريم شوفوا لا تيكستور ديالها كيفاش كتولي اوتوماتيكمون. هي سخونه غنزيد عليها معلقه كبيره ديال الزبده وغادي نحرك حتى تذوب هذيك الزبده. كما قلت لكم الحاجه الوحيده اللي كتعطينا هي لا بريونس. دونك فوالا ها لا كريم ديالنا غنخليوها تبرد شويه تقريبا واحد نص ساعه عاد نخدموا بها. لو طون اللي غتبرد انا جبت البسكويت ديالي كما قلت لكم، ها هو شوفوا كيف كيكون فازك بحال هكا. اي غادي نديرو في هاد لي بوكو. هاد لا بريزونطاسيون هاد المره غادي نديرها في هاد القريعات اللي كيتسدوا باش حتى الا بغيت نخليهم في الثلاجه او نديوهم معنا كيبقاو محتفظين زعما محافظين على راسهم لانهم مسدودين. دونك بسم الله غادي نحاول ندير هكا اون بارتي ديال البسكوي عاد اون بارتي ديال لا كريم. فوالا ندير لكم اون بوتيت باز لتحت باش تقادوها تو سامبلومون تفتحوها مع الطبله ولا مع يديداتكم باش كومسا كتقاد بحال اون بات لتحت. دونك من بعد ما درت لا باز ديال البسكوي غنجيب لا كريم ديالي اللي خليتها بردات درتها في واحد الكويس باش تساعدني على انها تخوى ليا وما نهرقهاش من الجناب. دونك فوالا درتها في هاد الكويس. شوفوا ملي كتبرد مزيان راه كتقال. انا راه ما خليتهاش بردات بزاف ولكن على الاقل خصكم تخليوها واحد نص ساعه. انا باش نكمل لا غوسيت ديالي ما خليتهاش بردات بزاف غير واحد 10 مينوت. دونك دابا غادي نزيد فوق هادو عرفتي كيجيو زوينين ديجا في لا بريزونطاسيون. غنزيد فوق منهم لا كريم سيترون ديالي. لكن قبل ما نزيد لا كريم سيترون فكرت انني بغيت ندير الكركاع نسيت ما حطيتوش. تقدروا ديروا هكا واحد شويه ديال الكركاع ولا جوج هكا ديال ريوس الكركاع فوق هنايا. دونك بوغ الكركاع كنت خديتو من لاباج بلديه تيغوار، عندهم فريمون رخيص وزوين كبير. هاد الكركاع هكا كيعطينا هاد لابارتي تكون كروستيونط وداك لو ميلونج قهوه كركاع كريم سيترون عرفتي سي انكرويابل. راه ما تقدروش تصوروا شحال كتجي بنينه. دابا غادي نكملو بيان سور باش نتحكم في ابوكال ديالي. الزيته اللي عندي باش نتحكم فيها. فوالا غيجيو تقريبا جوج ديال الطبقات. ابخي غنصورهم لكم من الجنب. غادي نكمل لو ريست اللي بقى ونتلاقاو مع الشكل النهائي والتزيين. دونك فوالا هذا هو الشكل النهائي. تقدروا تختاروا تزوقوا بلي ترونش دو سيترون بالنعناع بحبيبات ديال القهوه هكا بوغ دوني هذاك لو رابيل ديال القهوه. كيبقى لكم لو شوا باش ما بغيتو تزينوا. دونك دابا غنتلاقاو مع الشكل النهائي تو دو سويت. غادي نصورهم لكم ونوريكم الطبقات كيجيو من الجنب. انا فضلت نخليهم هكا تري سامبل غير بشويه ديال وريقه النعناع با بلوس. هذا هو التزيين اللي درت ليهم. مي كيبقى لكم كامل الاختيار. الا كانوا عندكم دي فرامبواز مهم اي حاجه بغيتو تدخلوها في التزيين اكيد مرحبا بها. فوالا بصحه وراحه لا غوسيت. جيسبر تكون عجبتكم، جيسبر تجربوها وتوريوني التطبيقات ديالكم. ولا كريم سيترون ما غاديش تندموا عليها نهائيا. وبصحه وراحه.